خطوات الحقين حادنا نايز هزبي أبدا ألسنا بحلنا تهونا سلام عنان أملا كرنعت عالم كونكم نمدبات أمتنا أب ساتلايت تلفزيون RPM نتكتاتلو كبرات تخطاتلتي مساخم زلخو أدالو نغرابن نايز مدبزي إسياس تولده كابزي كاب حبرات منقستات أمريكاي نلوم حيزلكم قريبا زلخو كاب متحف سمرة سلامون زتوسده رزين واغاز تخفلو ناتنت إيرتران زتت ألما مبسعان بأرآيا حدا قديم تقارالاي زبل صحوف قداماي كفال لي حيزلكم قريبا زلخو مكتتالكم بتحتنا يتصوع سناي مكتتال قداماي كفال حتصير تنتانياوي ترخا قعزو من قصقاس نناتنتن تواساتون معراف حدا نناي ناتنت قالسي زبقسو مخنياتات ناتنت هاجر نموحاس وي زخونه محبرياوي لوطي نمرققاس زغبر قالسي وي من قصقاس سوراب تستحلالخي ناي تحبرتسب أقاوما زمركوس دايناميك يوزركب كمزيوم زعمسلو تريوتات بالتدقاقامي كمستقلقلو تاريخ مسكريو إذا تريوزي بخلطة تصاررت مدايات يقلت بتحد وغن عوشت تتغزيو زلو هزبي زرقه نايلوت الدليت بأنصارو دما نايتوم غزاتي سنا أمرو اتكونتات كم زنبرو كغصل زلوهم طموح ازي دحرواي مبزحتو غزي بناي مقداد وي بناي متلال ميلانيو زكايد اتوم چقونتن وي دما انبركختن أبهلاون سنا حساباون لعلنقوم تمركيسوم أوشت اتوم تغزاتي ناي تمأزازنت تمشاخاننت طباين مسفان منتفت يصعرو زترغاقه تكالاون وتهدراون بروباغانداون ميلاتاتن كومون ناي مفرراح مساريحيتاتن بمتقام دما عبلالنتهم كقصلو بزي مقراص يصعتو بتوساخي لوطن ممصا ابزغبرو منقسقاسات حد غزي زي تصبخايوم قداماوي روحيتات او وشطاوي بوليتيكاو هواهو صلوا كحدرو سلازخلو نتناي سلطان دايناميك زيادة كمز تحلالخ يقبروه يخون امبر ميزان حيلون انتخونه مسجزين كالوت كاب قصصر سب وطعي بزخونو روحيتات مغيارو زي ترف تفتراوي حقيو سلازي نتوم نيرتراوي من قصقاس نناصنت ويمثل رئيس وساني أبركتو زقبرو مخنياتات وي روحيتات كنتنتن كلنا زمدناتات نايتوم وشتاويان نايلو تحقتات صلوا داغماوي روحيتاتن أبقمت كنأتو يقبع بتوساخي أوش تمكرو ود سبزلو مسرتاوي دفئتن نلوطي أفلطو مهابن مغنزابنون أقداسيو نخونتات بزمن ترز مرآي امبعار أبسنا مغوتاو مدبنبتان خطعلب يحقزوخا امبعار حجي اتوم بوشتاون أهقراويانن روحيتات انتا يمسلو كم زنبرو نرأيه حدا نتبع حدا أمن قصقاس ناتنت أبركتو زقبرو وشتاويان روحيتات أبزو الثاني ناي تاريخ أوان نتي حرنتاو من قصقاس أم مقراط حيالو وشتاو روحيتات أبركتو غيرو بيوم أزوم روحيتات زياتهم أبتهزبي إرترا مسر رئيسو السانقون وموحاس زنبرو دليت إجام نيرووم قرب ملسلنا انتدأت ملكتنا تاريخنا أنصر مجزاتي إيطاليا زقنعي حدا ناي تقاومو فصامتات يمزقب بفلاي دما إيطاليا ناي زحجي إيرترا إنا نصوع حجر أب تحت استوسنا بالراخز ركب ناي تقماتو مريت دومينال ويدما تيرا دومينالي إلى أبز أوجت اللقوان بتقماتو زا مريت زترأي قونت أو قبر ملسي نيرويو از پلیسن حقنزي نحرستوت نتي كاب أبوتاتهم زورسو مريت بقبو خيط قوملو زخلكل نبره ازي بقديقو عوشت اتي عخواي زخون حبرتسب إيرترا قطعب من العال رتماوي ملكة حيزو نيرو حدا كابزي أب قدايات بحتا حقوس زمراح زنبره قونت أو تقامو نبره كابزي حليفو
بسنا حساباوي يخون بحيماناتوي مخنيات نهاسي إثيوبيا تأماننت زنبروم إرتراويان كم زنبرون بركت زبالو كابعاتهم دما عم مسارع حسياوي سراويتن من محدارن كم زتتصمبرون يفلت يخون نمبر بحفشا نمجزاتي إيطاليا زفتاتن وهود هاجراوي من قصاص كم زي نبر مفلات أقداسي مسلني أبغزي بريطانياوي وتهدر من محدار بريتش ميليتاري أدمنستريشن أب إرتراز نبره بوليتيكاوي هواهو فلي زبالة نبره مغنياتو أبغزي مجزات إنجليز حزبي إرترا حسابو بنصا زغلصلون أم محبرات زطرنفلون عدلات رخيبو نيريو أزي دما أب تحلف هيوت ناي هاجر روي ناي غعزو لوطي زملكت كوينو بوليتيكاو سلفتات زعنببلون دمصن زسمعلون هواهو أمعبيلو أزوم ناي بوليتيكا جوجلتات زياتهم نتعدل تطقيمهم بزعبا ناي إرترا مصاي زلوهم فلوي رأي بغازيطاتاتن بستفلاليا معكناتن زينان بمغلاص نبوليتيكاويان لهيكانن حفاش حزبن زساتفه وعوع بوليتيكاوي كتعات أبغاغيسوم يخون مبار إذا معبالتات زي بتي أب إرترا نعبي زخيد زنبره بوليتيكاو منقصاص حقوس زي نبره هسياو سرعات إثيوبيا تقاومو أقاتيموو منغستي إثيوبيا نزوم منقصاصات المعفان وي نربحو نموعلن نمتمزازن بزح سعرتات بمقبار نتوم ناتنت زطابقو زنبرو بأتاتات بداهي هواهو فتيرو اللوم قون زدما حدا وشطاوي نحبرت مس إثيوبيا زدقف زنبره منقصاص ويون بوليتيكا وحيلي هايمانوتن رعدن مفرحن كم مسارحيو تتغيمو نتي تصاوعتنا صنت كداخم جميرون فتينون نبره بوليس إرترا عبلعل تمهارو كمون عبلعل تقاومت بوليتيكا ونتصاو صوت تتغيمو نتي نعبي زخيد زنبره ناينا صنت سمعيت كعفن هكينيو هاتي هايل سلاسي دقف فوليات كفالات حبرتسب إرترا نمركاب استراتيجياوي بوليتيكاو مناوراتات بمتقام نقعزو ناطنت زيادة كمزت تحلالق غيرو صواي ناي 3,000 عمتات ناطنت إثيوبيا تتقيمون فرحي اسلمنان عرباويت عالمن بفلاي دما نايتن مس إرترا زداوبا هاجرات بملععلن نكريستيان كبساويان كفال حزبي إرترا ناب علامو كسحب فتينو اتي مس إثيوبيا نزهلو حدنت زدقف زنبره ناي حبرت منقصاص نهرنا وسخه بمخادو دما ندقفتن نتدغنا قصتن ناصنت بدهو كينوم نبره بتوساخي اتوم نناصنت زطابقو زنبرو زيغاتات مس احغراو محبرسب عالم ليلا يخون تمكرو احغراو غدايات سلازينورو من مس دبلوماسياوي بلجاتات حصي حيل سلاسي ودادرو ايكالون حزبي إرترا دحر خلأي كونات عالم كم تن كالوت اب تحت مجزاتي إيطاليا تقورينن زنبرا كم ليبيان سوماليان زامسل هاجرات كم مجزاتي ناي مقلقالن ناصا ناي مخوانن لعل تصبيت نيرو يخون مبر از تسفاتات زي بايتو صوتا حبرات هاجرات بانصار بهجت زي نعاق كفال حزبي ني إرترا مس إثيوبيا اب فدرالاو سررع ويدما ارينجمنت كتصنح مس وسنه اتتصبيت كيهمو ازي بزي دليت زي نعاق كفال حزبي إرترا زتصعنه فدرالاو سررع اما وداتا نام مفراس قصو بصحه كم صعبينو نتي ناي ناصنت بحجز نبروم زيغاتات هاجر قراصنتن نحن زياده لامباز خعولو تريو خوينو بحصيرو بوليتيكاو تقامو زيغاتات نخم عفنا استراتيجياوي مناوراتات هاصياويت إثيوبيان زتطلمت تثبيتاتن زامسله زتوساسبو وشطاوي روحيتات دميركا ابزوسان اوان نتي إرتراو ناصنتاوي منقصاص اللاعيلو زنبر حالحالتا مليسو أبراتي عوو حدنت بخلته جيو بوليتيكا نبهرات جيو بوليتيكا نمردا قيح بحري أمريكان مشارختان زلوا استراتيجيكاوي أقداسنت
ምምርማር ጠቃሚ እዩ ኣብ ዘመነ ዝሑል ኩናት ኣብዚ ዞባ እዚ መን ይዓብልል ዝብል ሕቶ ኣዝዩ ኣገዳሲ ጉዳይ ነበረ ከም ዓርኪ ምዕራባውያን ሓይልታት ዝረአ ዝነበረ ሃፀይ ሃይለ ስላሴ ነቲ ኣብቲ ከባቢ ዝነበረ ተገዳስነት ዝያዳ ኣበራቢርዎ ኣብ ዓውዲ ጂኦፖለቲካ ኣሜሪካን መሸርኽታን ብጂኦፖለቲካውን ስትራቴጂካውን ምክንያታት ንኢትዮጵያ ልዕሊ ኤርትራ ከም ዝብህግዋ ገይርዎም እዩ ጽልዋ ኣሜሪካን መሸርኽታን ወይ ሰብ ኪዳን ኣብ ማሕበረሰብ ዓለም ቀሊል ስለ ዘይነበረ ድማ ንኻልኦት ድምፅታት ተቃውሞ ሱቕ ከብሎም ክኢሉ ኢትዮጵያ ኣብ ማሕበረሰብ ዓለም ዝነበራ ተራ ወይ ድማ ስታንዲንግ ብናይ ሃፀይ ሃይለ ስላሴ ህቡብነት ዝተደረዐ ኮይኑ እዚ ኩነታት እዚ ንረብሓ ስርዓት ኢትዮጵያ ኣገልጊሉ እዩ ብፍላይ ኢትዮጵያ ባሕሪ ኣልቦ ብምዃና ኣብዞም ጂኦፖለቲካውያን ትልምታት ኣብ ግምት ክኣቱ ዝድለ ረቑሒ እዩ ነይሩ ይኹን እምበር ኤርትራውያንን ውሱናት መሻርክቶምን ንጉዳይ ናጽነት ኤርትራ ኣብ ኣህጉራዊ መድረኽ ንምምጻእን ንምጉስጓስን ዝገበርዎ ዲፕሎማስያዊ ጻዕሪ እኹል ከም ዘይነበረ ምግንዛብ የድሊ ክቡራት ተኸታተልቲ ሳተላይት ቴሌቪዥን RPM ኣብ መደብ ጠመተና መሳኹም ዝጸናሕኩ ኣዳላውን ኣቕራብን ናይዚ መደብ እዚ ኢሳያስ ተወልደ ካብዚ ካብ ሕብራት መንግስታት ኣሜሪካ ንሎሚ ዝነበረኒ ካብ መጽሓፍ ሰመረ ሰሎሞን ዝተወስደ ቀዳማይ ክፋል ረዚን ዋጋ ዝተኸፍሎ ናጽነት ኤርትራን ዝተጠልመ መብጽዓን ብኣረኣያ ሓደ ገዲም ተጋዳላይ ዝብል ጽሑፍ ቀዳማይ ክፋል ኣብዚ ወዲእና ኣለና ኣብ ዝቕጽል ካልኣይ ክፋል ሒዘልኩም ክቐርብ እየ ክሳብ ሽዑ ሰላም ألسنا بحالنا تهونا